إن كنت اليوم تحمل هما لا يعلمه أحد، إن كان قلبك يئن في صمت، إن كان النهار يمر عليك ثقيلا كأنه دهر، فاسمع هذه الكلمات لك. نحن في هذه الدنيا لم يخلق أحد منا إلا وفي حياته ابتلاء، فمن الناس من خسر ماله، ومنهم من ذاق مرارة الخيانة، ومنهم من مات أعز الناس إليه، ومنهم من ظلم وهو لا يملك حيلة. وما من مصيبة نزلت إلا وقد علمها الله قبل أن تقع. يقول سبحانه وتعالى: وما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. مكتوب، كل شيء مكتوب، قبل أن تولد، قبل أن تتنفس، قبل كل شيء. فلماذا تنهك روحك بالتساؤل؟ لماذا أنا؟ كيف حدث هذا؟ متى ينتهي؟ اعلم أن هذه الدنيا لم تكن يوما دار راحة، بل هي دار امتحان. يقول الله عز وجل: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والابتلاء لا يفرق بين أحد، بل إن أشد الناس بلاء هم أعظمهم عند الله منزلة. سأل سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم: أي الناس أشد بلاء؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. يبتلى المرء على حسب دينه، فإن كنت اليوم تعاني فلعل الله يرى فيك من الصبر والإيمان ما لا تراه أنت في نفسك. غير أن السؤال الحقيقي ليس لماذا ابتليت، السؤال الحقيقي كيف تخرج من هذا الابتلاء وأنت رابح؟ والجواب كلمة واحدة: الصبر. لا الصبر الذي يجيء بعد التسخط والضجر، لا الصبر الذي ينتظر حتى تهدأ العاصفة ثم يظهر، بل الصبر الحقيقي هو الذي يولد في أشد لحظات الألم. إنما الصبر عند الصدمة الأولى، تلك اللحظة التي ينكسر فيها القلب، تلك اللحظة التي تظن فيها أن الأرض تضيق عليك، إن رفعت فيها بصرك إلى السماء وقلت: إنا لله وإنا إليه راجعون. ففي تلك اللحظة تحديدا أنت كسبت. تأمل قول النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. المؤمن لا يخسر، في كل أحواله هو رابح. فلا تكن ممن ينسى نعم الله الكثيرة لأن معصية واحدة نزلت به، بل كن من الصابرين الشاكرين الذين وعدهم الله بقوله: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اصبر وأحسن الظن بالله، فإن ما عند الله خير وأبقى.